بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني احنا هنعمل محاولة جديدة لقراية تاريخ مصر ونحاول مع بعض. احنا كلنا بنحب البلد وكلنا وكل واحد في العالم بيحب وطنه وممكن يموت عشان خاطر وطنه. لكن احنا لما نعرف قيمة مصر، حبنا طبعا ما حد يعني العفو طبعا ما اقدرش مش هحبب الناس في مصر، بالعكس الناس بتحبها، بس احنا لما نعرف قيمتها هيبقى قدرها بالنسبه لنا بقى اكبر، بقى اكتر، بقى عرفنا فضلنا احنا على الناس ايه. احنا بنقدم دايما ان احنا الشعب اللي بيهاجر هجره غير شرعيه عشان يشتغل في حضارات اخرى، الشعب يعني العبء على العالم. لا، هو العالم اللي اتعلم مننا في كل حاجه. مصر قدمت للعالم اساسه في كل شيء، وعشان كده مصر هي الدنيا. ان كل حاجه، يعني الاختراع اوله مصر، الاكتشاف اوله مصر، بناء دولة على دين سماوي وتوحيد اوله مصر، النظريات العلمية والهندسية وعلوم زي الطب، يعني اكتشاف علم زي الطب، اكتشاف علم بعينه كده ويتسمى ان ده علم للتمريض، وعلم للطبيعة، وعلم للعمارة، وعلم كل للاقتصاد، وإقامة حياة اقتصادية بين ناس كتير على مكان واحد، ان يكون في دستور، ان يكون في قوانين بتسن علاقات اجتماعية زي الجواز وطلاق وميراث. كل ده اتعمل في مصر وتقدم للدنيا. الشهور 12 شهر، 12 شهر ده اختراع مصر. الدنيا كلها هي 12 شهر ما اتغيرتش، مفيش ومش هينفع تغييرها. يعني كل حتى الحضارات الجديده، حتى الرومان خدوا ال 12 شهر دول وسميهم باسامي مختلفه، بس هي ظلت فكره 12 شهر. ظل فكره ان مصر قدمت للعالم ان اليوم 24 ساعه، مفيش غير ان اليوم 24 ساعه. هو من يوم ما مصر عملته الساعه 60 دقيقه. كل دي اختراعات مصريه، كل الاساس في العالم هو مصر. فبدل ما نحس احنا دايما او نحس نفسنا بان احنا عبء على العالم، لان احنا نعرف احنا اضفنا ايه للعالم. وطبعا في ناس بترد على ان احنا يعني ايه التاريخ هيعمل لنا ايه، او احنا المفروض احنا نتكلم في الواقع او لا. هو المفروض الناس تعرف اصولها، انك تعرف اصلك، ده شيء مهم. انك تعرف ان جدك قدر يعمل الحضاره ديت، فانت تقدر تعرف هو عملها ازاي فتقلده. او لو ما كانش الجيل ده هو الجيل اللي هيقلد اجداده، احنا نحاول نعلم يعني اولادنا ان الاجيال اللي جايه تقدر تبني لو خدت الشكل اللي مش هيخترع العجله. الحضارات بتبنى ازاي؟ بتبنى اولا بانك تعرف قيمه المكان اللي انت ده، ويكون لك طموح. فاحنا نشوف المصري القديم كان طموحه ايه، وايه الاساس اللي بنى عليه حضارته. يعني في تتبعي للموضوع ده لقيت ان حتى الحكماء الاغريق المشاهير اللي هم بيعتبروا هم اساس الحضاره الاوروبيه، ارسطو، افلاطون، واقليدس، وفيثاغورس، وصولون، كل دول جم مصر. يعني مصر بالنسبه لهم كانت بعثه. كان العالم او الفيلسوف او علماء الطبيعه او الرياضيين او كده كان بيجي مصر 12 سنه و10 سنين، بعثه كامله يتعلم ويشوف اثر العلم. ما انت لما بتشوف الهرم بتشوف اثر العلوم الحسابيه والهندسيه، يعني ده اللي كتب في الورق اتطبق. ما عملوش حد تاني، مفيش حضاره دلوقتي تقدر تبني هرم مره تانية. والهرم مبنى معجز، ده ان شاء الله نتكلم عنه في حلقه بعينه، ومش مجرد قبر زي ما احنا او ضريح. لا، ده مبنى معجز اتبنى باعجاز، وما فيش حضاره في العالم مهما بلغت من تقدم تقدر تعيد بناء هرم او مبنى بالعبقريه الهندسيه والاعجاز التكنولوجي في بنائه مره تانية. ولو قدرت ما تضمنش انه يعيش 4000 و5000 سنه، او ما فيش يعني. فالناس اللي عملوا كده حابين نعرف هم عملوا كده ازاي، واساس بنائهم لحضارتهم كان ايه. المشهور لما بنتكلم عن مصر الفرعونيه هي مصر رمسيس الثاني، فرعون موسى، مصر الصخره، مصر سجن سيدنا يوسف، مصر الصحراء. لا، رمسيس الثاني ما كانش فرعون موسى، وفرعون موسى ما كانش مصري، وسيدنا يوسف لما سجن في مصر ما كانش بيحكمها مصريين. والانبياء كانوا يعني كانوا بيحبوا انهم يجوا مصر. يعني سيدنا ابراهيم جه مصر وما كانش مرسل لمصر، بس جه مصر.
سيدنا يعقوب قال ادخلوا مصر ان شاء الله امنين، يعني كانت يعني مصر كانت قيمه كبيره جدا. الفترات اللي احنا بنتكلم فيها وبنختزل فيها تاريخ مصر بالفراعنه والصحراء والمش عارف ايه ما كانتش مصريين. احنا بنتكلم على 30 اسره، دول بدايه التاريخ المعروف من اول نرمر لحد كليوباترا. ما قبله اتقام الكلام ده على انهي اساس؟ في تتبعنا لقينا يعني هو ان شاء الله باذن الله عز وجل يعني هو معلومه بالنسبه لي، بس هو ظن عند حضرتك او عند اللي ما يشوفش ان هو كده لحد ما نتحقق منه جميعا. بس انا بعرض المصادر اللي انا يعني اشتغلت عليها واللي لقيت فيها ان مصر كانت دوله وثنيه او كانت دوله بتشرك بالله عز وجل، وان كان عندهم الهه متعدده، نوت وبتاح ورع وامون، وان العلوم ديت بنيت على شرك، فما كده ملهاش اساس ديني. ان الاسلام دخل مصر سنه 21 هجريا على ايد سيدنا عمرو بن العاص. لا، هو الاسلام دخل مصر من قبل كده بالاف السنين. يعني الحضاره المصريه كلها بالابداع اللي لسه موجود لحد دلوقتي. انت لما بتتفرج على قبر فرعوني بتشوف اعجاز، ما بالك بقى بالقصر؟ يعني ده القبر اللي هو اندفن فيه، ما بالك بالقصر؟ وبعدين بتتكلم عن تاريخ ما هوش 200 سنه ولا 300 سنه ولا كده، بتتكلم عن الاف السنين. يعني واحد زي رمسيس الثاني او زي احمس كان بيبص للهرم على انه اثر، كان قبليه ب 2000 سنه، فهو كان بالنسبه له اثر، بيبص على معجزه ثانيه عملها ناس ثانيين. ودعوه اتجددت طول الوقت، يعني في نقوش ومفاهيم وفلسفات عندهم في البعث والخلود وكده موجوده في الدوله الحديثه وفي الدوله الوسطى وفي الدوله القديمه. فكان في واضح ان كان في احياء لدعوه ما كانت موجوده، يعني كان في دعوه. الدعوه ديت هي ان مصر كانت دوله مسلمه، ان مصر كانت بدين الهي، كانت بترعاها يد الله في بدايتها. كان في كتاب سماوي هو الكتاب الاشهر واللي موجوده جوشه في معظم المقابر الفرعونيه، سمي بكتاب الموتى. احنا سميناه كتاب الموتى، او بعد اكتشاف حجر رشيد ووضع الاسامي دي احنا ما نعرفش هم كانوا مسمينه ايه، بس لان هو كان موجود في القبور فسمي بكتاب الموتى. الكتاب ده بيصف مرحله ما بعد الموت. ما بعد الموت عندهم في محكمه، في حساب، سؤال هيتسال، هيقر باخطائه او هيتبرأ منها، وفي ميزان هيتوزن عليه عمله الصالح وهيتوزن عليه قلبه بالاخص. وفي القرآن نفس المعنى ده، في ميزان، في حساب، في بعث، في يوم آخر. يعني من الإيمان في الإسلام أن تؤمن بالله واليوم الآخر. فاليوم الآخر موجود عندهم، موجود بنفس الشكل ده. طب جابوا هما الفكرة دي منين؟ احنا ما فهمناش الموضوع ده غير بعد شامبليون، يعني في القرن ال 18، يعني بعد النبي صلى الله عليه وسلم ب 1200 سنة مثلا. هما جابوا الأفكار دي منين؟ أكيد من كتاب سماوي. الإسلام هو دين الأنبياء جمعا ودين أتباعه. سيدنا شيس في حديث ورد في حديث رواه ابن حبان في صحيحه، وكذا رواه ابن مردويه وعبد ابن حميد وابن عساكر، كما ذكر السيوطي في الدر المنصور والقرطبي في التفسير، كلهم عن ابي ذر الغفاري رضي الله عنه انه سأل النبي صلى الله عليه وسلم كم كتابا انزل الله. سأل النبي صلى الله عليه وسلم الحديث كم كتابا انزل الله؟ قال 100 كتاب و4 كتب. أنزل على شيس 50 صحيفة، وأنزل على إدريس 30 صحيفة، وأنزل على إبراهيم 10 صحائف، وأنزل على موسى قبل التوراة 10 صحائف، وأنزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أو وأنزل التوراة والإنجيل، يبقى كل اللي كان فات كان مؤنزل. المهم سيدنا إدريس ربنا نزل عليه 30 صحيفة زي ما ورد في الحديث ده في الأثر، سواء الحديث ده درجته أنا ما اقدرش أنا مش عارفها، بس يعني إيه هو ما بيحلش حرام، يعني ده يتاخد في الاستدلال يعني، وهي قراين يعني مش أدلة. إن سيدنا إدريس نزل عليه 30 صحيفة. سيدنا إدريس المشهور في الأثر إن هو أول من خط بالقلم. حتى النبي صلى الله عليه وسلم كان ليه حديث بيقول كان نبي من الأنبياء يخط فمن وافق مثل خطه فذاك. واتقال في الحديث ده المقصود به سيدنا إدريس. طيب، وهو أول من علم الناس الحياكة، هو أول من علم الناس الكتابة، أول من كتب بالقلم، أول من علم الناس الزراعة. ده اللي ورد في الأثر أو ده المعروف عنه. يبقى ده المعلم الأول للبشر. ما انت لما تعلم الناس الحياكة لأول مرة
ده اختراع ما اتغيرش. هو الناس بتلبس لبس متخيط من يوم ما اخترعوا اول واحد قدر يعمل الفكره دي، يعمل قماش ويلبسه، واول واحد يكتب وينقل افكاره للاجيال اللي وراه. لان انت الكتابه الغرض منها، انا بعلمك وانت موجود معايا شفويا، او اللي احنا فينا انا بتعلم لما بشوف حد بيقول لي مفيش طريقه لنقلها للجيل اللي وراه. قبل كده كانت الناس كلها بتتعلم، والناس طبيعي بتزود وبتحكي بوجهات نظرها وبتضيف عشان برضو يبقى هو برضو. فده ما كانش بالتاكيد في المسار الانسانيه، ما كانتش طفره، لكن الطفره اول واحد كتب. لان الجيل اللي وراه ولقى ده فكمل عليه، والجيل اللي بعديه كمل عليه، فبقى في اساس. كان سيدنا ادريس ده المشهور. ادريس المقطع الصوتي ادريس اخره ياسين. والاساطير المصريه بتتكلم ما قبل عهد الاسرات وما قبل مينا والتوحيد الاولاني وكده. اساطير ايزيس واوزوريس وحوريس، حتى بعد كده لما في الاسرات واتعملت قناه وصلت البحر المتوسط بالبحر الاحمر. اول قناه قبل قناه السويس اتعملت قناه سيزوستريس. المقطع ياسين ده وان ده اسمه سيدنا ادريس. طب ما ده بيشير ان ده كان موجود عايش في مصر، وان كان اسم قريب جدا من الاسامي اللي هي نفس المقاطع الصوتيه. يعني ده دليل. وكتير من المؤرخين والعلماء كتبوا، نعتبرهم علماء يعني، كتبوا معناها ان هو كان موجود، كان عايش في مصر واختلف في مولده. يعني في ناس قالت ان هو ولد في بابل وهاجر لمصر، وفي تاني ان هو يعني في الاخر ان هو ولد في مصر في صعيد مصر، بس يعني الاصل ان هو جه مصر، ان هو عايش في مصر. من الانبياء اللي عاشوا في مصر برضو على الاشهر في الاثر سيدنا لقمان. كان في سوره باسمه في القران، ونصايحه لابنه هي منتهى الحكمه. تقدم على ان لقمان ده هو لقمان الحكيم. سيدنا لقمان عاش في مصر. ابن ظهيره بيقول: وولد بمصر لقمان. ويذكر ابن اياس قال الكندي في كتابه فضائل مصر: وكان بمصر لقمان الحكيم. وابن كثير بيقول قال قتادة عن عبد الله بن الزبير عن جابر: كان لقمان من النوبة. وعن سعيد بن المسيب قال: كان لقمان من سودان مصر. وقال الأوزاعي: كان لقمان نوبيا. والدميري بيقول: وكان لقمان. فسيدنا لقمان كان مصري. سيدنا لقمان كان مصري بالمصادر احنا، مش بحفريات ولا كده. واحد من الحكماء المصريين الكتير اللي موجوده اثارهم وحكمهم وافكارهم هو بتاع حتب. نصايحه اللي مكتوبه، اللي بينصح بيها، اللي هي دايما تبقى مكتوبه كده في الكتب. قال بتاع حتب وهو يعظ ابنه. هي قريبه جدا من مواعظ سيدنا لقمان. يعني مثلا: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه. الآية: ولا تصعر خدك للناس. الحكيم المصري بتاع حتب بيقول لابنه: ولا تكونن متكبرا ولا تكونن منتفخ الأوداج. نفس الكلام، والنص موجود بالهيروغليفي، موجود زي ما هو. سيدنا لقمان هو برضه بيعظ ابنه، بيقول له: وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر. بتاع حتب بيقول: وإذا فاه أخوك بالشر فانصحه. واغضض من صوتك. ده سيدنا لقمان في القرآن. تاني بيقول له وهو يعظ ابنه: وجاوبه بوداعة لينجذب قلبه إليك وتكلم بدون حدة. واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات إلى صوت الحمد. كتير من المعاني ديت موجوده، حتى يعني نصايح اللي هي: واذا دخلت بيتا غير بيتك فلا تنظر بعين السوء. ده بتاع حتب اللي بيقول: الى من فيه من النساء فان الوفا من الرجال يقعون في الهلاك بسببهن. واذا دخلت بيتا غير بيتك فاحذر من توجيه بصرك الى خدر النساء. وفي القران: يا ايها الذين امنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا. الاستئذان والاستئناس. كل نصايح بتاع حتب موجوده في القران، موجودة بيتكلم عن الإله بصيغة المفرد.
ما بيتكلمش عنه بصيغة الجمع، ولا بيتكلم ان هم آلهة، ولا بيتكلم يا إلهي، يا رب، يا ربي. يعني الصيغة نفسها في الخطاب ما فيهاش جمع من الآلهة، ما فيهاش توجيه لأكتر من حد، أو أنه بياخد حتى واسطة من حد عشان يوصل. فيها توحيد خالص، إيمان واضح. ده كتير من كلام الحكيم المصري اللي هو بتاع حتب: ولا تخن من ائتمنك والأمين يؤدي أمانته. وفي القرآن: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وزي ما سيدنا لقمان كان أول نصيحة لابنه: لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم، زي ما بتاع حتب نصح ابنه بإن لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. احنا ما كناش نعرف اي حاجه عن بتاع حتب غير من بعد القرن 18، وبعد فك حجر رشيد، وبعد ما تلاقي اتأثروا واترجمت. لكن عارفين نصائح سيدنا لقمان من 1400 سنه، او القران ما نزل على النبي عليه الصلاه والسلام. احنا ما بنقولش ان بتاع حتب شرط يبقى لقمان، بس هو نفس الفكره. سيدنا لقمان بمصادر المسلمين انه كان مصري، واحد لقيناه بنفس الكلام. يبقى الامه دي كانت امه موحده، كانت امه عابده. وبتاع حتب كان بينصح ابنه. كان بينصحه ليه؟ كانت مناسبه النصيحه ان هو بتاع حتب كان وزير في عهد ملك، وكان ابنه هو اللي يستخلف في الوزاره، فبينصحه قبل الوزاره. يعني بينصح حاكم بيحكم المصريين: اغضض من صوتك، ولا تصعر خدك للناس، ولا تشرك بالله، وتخلي بالك من والديك. يعني النصائح دي كانت عدى مستوى الملوك. حضاره بالعظمه ديت ما تقومش غير على العدل، ما تقومش غير على العدل. مستحيل تبقى بالسخره، مستحيل تبقى بالسخره. انت بالسخره ممكن تطلع عمال، لكن ما تطلعش علماء، ما تطلعش ادباء، ما تطلعش فنانين. تقدر تعمل مبنى كبير جدا بالسخره فعلا، لكن ما تقدرش تعمل في المبنى ده جزء جمالي. الفن ما فيهوش سخره، الابداع ما ينفعش فيه سخره. فدي ناس كانت بتحيا في ظل حضاره عادله بتقدر الكفء بناء على العدل، وده واضح في اثرهم. يبقى الواضح ان الحضاره العادله ديت كانت نتاج لكتاب سماوي بيتحدث عن الله عز وجل بانه اسمه العدل، زي ما احنا بنتحدث عن الله عز وجل بان اسمه العدل. أول قبل الوجود، آخر بعد الخلود، مطلق عن الحدود، واجب له السجود. أول قبل الوجود، آخر بعد الخلود، مطلق عن الحدود، واجب له السجود. جل الله في علاه، ما لنا رب سواه. جل الله في علاه، ما لنا رب سواه. جل الله في علاه، ما رب واهب الحياة، مجري الريح والمياه، فاضت بالندى يداه، ولله هداه. رب واهب الحياة، مجري الريح والمياه، فاضت بالندى يداه،
عشان كده انا اتمنى ان يكون الفكره اللي زي ما رسخ في وجداني انه يرسخ في وجدان حضرتك، وان ان شاء الله باذن الله عز وجل تربي ابنك عليه، على ان مصر كانت دوله مسلمه، كانت دوله موحده، دوله قدمت للعالم الاساس الحضاري اللي ارتكز عليه البشر طول رحلتهم. بدايتها كانت انبياء، كانت عنايه الهيه، كان ايمان. بدايه مصر كان ايمان. الفكره بتركيز تاني ديت دليل عليها هي كتاب الموتى ومراحل البعث، ان سيدنا ادريس عاش في مصر، ان سيدنا لقمان عاش في مصر، ان فكره القرايه المبتصره والظالمه لتاريخ مصر بان هو كان بيدينه باكثر من لا، دي فكره يهوديه بحته، وما بتحققش غير مصلحه اليهود اللي حقدهم وغيرتهم من مصر طول التاريخ. وهم ندموا على الخروج من مصر مع سيدنا موسى. يعني هم قالوا له عايزين بصل مش عايزين المن والسلوى، وقال لهم اهبطوا مصر. يعني هم يعني رغم انهم طالعين مع نبي وطالعين يعني كانوا بيستذلوا، لكن هم في حقد. الحقد ده هو اللي بناء عليه اتكتب ان رمسيس الثاني هو ملك عظيم، ان هو والله اعلم طبعا، كل ده كلام ظني، بس وجهه النظر اللي انا بنقلها لحضراتكم عن طريق كتاب محترمين بتقول ان ما كانش رمسيس الثاني، انهم الدكتور مصطفى محمود بالمناسبه في حلقه اسمها لغه ادم، قال فيها كلام كتير من احنا من المصادر اللي احنا بنتكلم فيها. يعني ان هو يعني نفس ان فرعون ما كانش مصري، ممكن كانوا السحرة اللي هو قال ان هو قال ان هو يجيبوا السحرة من كل المدائن حاشرين ياتوك بكل سحار عليم. حتى السحرة دول كانوا مصريين لان هو الواضح ان كان سيدنا موسى كان بيخاطب فرعون وقومه، واللي هلك فرعون وقومه، واللي ورث الارض الذين استضعفوا فيها في فترة الهكسوس. فالواضح في الامر ان هو كان لما نادى للسحرة قال في المدائن، هو كان في العاصمة فجاب الناس من المدائن ياتوك بكل سحار عليم ده يعني عالم. وحتى السحر اللي قدمه الساحر ده ان هو 3D خلى الحبل يتحرك على انه تعبان، عشان كده لما شاف التعبان اللي هو المعجزه اكل الخدعه اللي هو عاملها سجد. ومستحيل يبقى سجد لمناسبه لرهبه الموقف هنا بس، الا لو كان في اصله هو متدين بس محتل من واحد واستسلم له، واحد كافر ادعى الالوهيه، لكن ما كانش مصر. ده اليهود اللي عايزين يقدموه، ان مصر كانت بلد سحر وبلد ده اللي احنا عايزين نعلمه لاولادنا؟ لا، يعني نعلم لهم الافك، وكمان الافك ان احنا نقدم اسوأ شخصيه في التاريخ، يعني اسوأ بني ادم، اكتر بني ادم وحش ذكر في القران هو فرعون موسى، في كل الصور ودايما في موقف مع فرعون موسى. فيعني وكنا احنا مبتلين بيه وكان محتلنا، نقول ان هو كان مننا، وان ده وان سيدنا يوسف ما حصلش. مصر كانت دوله عادله ومفيش حضاره بتتبنى على العدل اساس الملك. مفيش دوله، مفيش حضاره في العالم بتنشا وتعيش، وخاصه المصريين عاشوا كتير بقى قوي، يعني الى الان لسه حضارتهم اثرها باينه، الا لو كان في عدل. ما هو ده الا يبقى العدل اساس الملك ديت مش ده عدل اساس الملك. فيعني ده مصر كانت دوله عادله، واستحاله تقام فكره العدل بالشكل ده مع كل الادله اللي احنا قلناها الا على كتاب سماوي، الا على انبياء، الا على ناس امنت وصدقت بان لا اله الا الله وعملت في الاتجاه ده.